السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. مثل ما تشوفون اخوان، هاي الطيور، اعذرونا يابا على القطعة، صار يمكن 3 ايام او اكثر ما مصور لكم فيديو. طبعا عندنا واحد من الافروخ للاسف، لان اذن كان قاعدات على البيض. شوف هذا الطير جاي يزوع، ما اعرف. المهم هاي النثية تشوفونها، واحد هن فرخت فرخين، فواحد منهن ميت، ما اعرف، مطرت يمنه، فمن مطرت ما اعرف من هذا الشادر، يسرب مي. هذا الشادر اخوان يسرب مي، فالقون صاير بيه مي. واحد من الفروخ ما اعرف ميت، لقيته وين الفرخ؟ لقيته هنا كان بهذا المكان هنا اخوان. وهسه باقي واحد هذا مثل ما تشوفون، وان شاء الله بيها الخير. وهذا مثل ما تشوفون هذا طبعا ما اعرف ايش قد بقى له يفرخ، ان شاء الله ما ظل كثير. وللاسف طبعا هذاك، مات الفرخ، بقى بس واحد، وان شاء الله الله يعوضنا. هاي الطيور طبعا هسه راح، نعطيها اكل ان شاء الله. شوفوا اخوان هذا الطير، هذا اصبح هذا الطير. شكرا على تفاعلاتكم وعلى تعليقاتكم الحلوة، ان شاء الله بدعمكم نستمر. اشكر شاك واحد علق على الفيديوهات اللي راحت وانطى لايك ومشاركة الفيديو. راح، اصورهن نعطيهن اكل ونرجع لكم ان شاء الله. طبعا هذا ليش ما جاي يجن؟ اوكي خلنا هن مثل ما تشوفون اخوان هاي الطيور. طبعا هذا هو اللي ابنه مات، هذا الطير هذا اخوان، هذا مثل ما تشوفون اللي وحده للأسف. ان شاء الله الله يعوضنا مكانه. اتمنى هذا الفيديوهات تعجبكم. طبعا عندنا هذا الطير اخوان، هذا الطير وحده، هذا مثل ما شوف، هذا ما مزوج طبعا، وان شاء الله ان شاء الله نجيب له انثى ان شاء الله. وان شاء الله بدعمكم ايضا نستمر، واتمنى هذا الفيديو يصعد ان شاء الله. لا تنسونا من اللايكات والاشتراكات في القناة، ان شاء الله تكبر وتكبر القناة الى ما ان شاء الله نصل الهدف اللي نريده. طبعا اخوان شوية مشغول بالدراسة، فهسه الجون هذا يراد لازم اغيره، هذا الجون لازم اغيره. طبعا هذا اخوان هذا الباب، ما اشوفكم هذا الباب اخوان، هذا الباب مثل ما تشوفون هذا كامل باب عندي، هذا كامل. شلون هذا الباب؟ هذا الباب شلون شلته؟ هذا الباب، هذا الباب كان هنا، هذا مكان الجون مثل ما تشوفون، هذا كان مكان الجون. ف جاء مرضت الطيور، فايش سويت انا؟ غيرت مكان الجون، حولته هنا صار. كان شغلتي سريعة بسرعة، فبسرعة بس سويت الجون هيجي، بس هيجي، ما سويت بيه باب. وان شاء الله راح نسوي لنا قن يعني مرتب، ونسوي هذا الباب ان شاء الله هم نركبه. هسه شوية ما بيدي مجال لان دراسة، ما يعني مو كل المرات يعني متفرغ. وان شاء الله نتفرغ نهار يوم من الايام ونسوي القن. وهاي الطيور اخوان مثل ما تشوفون. طير لكم، نطيرهن شوية لكم لو دقيقتين ثلاث نرجع لكم، ولا ظلوا وياي على مود اطير. مال طيور. طيور ما شاء الله خفيفات، يعني قبل يعلن. هذا الطير طبعا يغلب هذا اخوان، هذا مثل ما تشوفون هذا جاي يصفق. هذا اخواني هذا الطير، هذا اللي وحده هسه صار، هذا مثل هذا طبعا يغلب. خلينا ينزل هذا. هاي الطير اعتقد بيها يعني تريد تبيض. سيدنا هذنا اتمنى هذا مطيار بسيط طبعا، اتمنى يعجبكم الفيديو. لا تنسون الاشتراك في القناة ومشاركة هذا الفيديو. السلام عليكم.